J'aime l'Algérie. اي والله vive l'Algérie. Viva l'Algérie, viva l'Algérie, viva l'Algérie. صحة عيدكم. صحة عيدكم ومثاليكم كاع. سلمى خويا. مين خويا؟ ماجيسون. خويا انا وهراني خويا. كاع ولاد الحراش حنا. واش راك دير تا هنا خو؟ ماشي قلت لهم دير فيديو تاع العيد؟ يا خو خمم على روحك. انا نضت 7 رحت صليت العيد ورحت حففت ستيكيت منا ولا voilà شنو راك retard بزاف. مستيكي منا باش نخرج نصور لهم ان شاء الله. déjà جابك ربي روح ان شاء الله نبداو. اصبر شو نبداو. هاك حتى المصغر داير. ايه انا انا اللي شافوا les stories في انستغرام راه ما على بالهم، ياك اللي شفتوا les stories في انستغرام راكم شفتوني كيفاش جوز الصباح، نوض منا نشيط كدا، رحت صليت، رحت حففت جدو. المهم تبعونا في انستغرام تلقاو تحت الفيديو هذا. يا روح لهنا باش نبداو الفيديو يا خويا، جابك ربي شفنا الكاميرا هكا. ايوا السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في نهار جديد. اليوم انا رايحين على باش نوريكم الاجواء تاع العيد كيفاش تكون. اليوم ننشروا السعادة اللي نحكموها، نسلموا عليه، نقولوا له صح عيدك، مع نسلموا على الناس كاع ان شاء الله. وين نلقاو عربي نسلموا عليه اليوم هكذا اللي كاين. هيا تبعوا معنا الفيديو دوك نخرجوا نديكم معنا. هي هي او وجدنا بالحليب حبيبنا راح نسقهووا. هيا première فطور مور رمضان ان شاء الله. هذا هو واش راح لنا، واش وجدت لنا انت؟ سخنا زعما الحليب ومنا راه ناشط. صح صح، عطيني ندير كوبا الله يحفظك. عطيني 30 يوم شهر. قهوة حليب يا خو، الدنيا وما فيها ولا اروع. نسقهوى ونخرجوا. السنة مازال ما حفظتهمش. مازال ما حفظتش نتاع تاعك. ايه انت شحال انت ساكن هنا، انت ما تعرف واش تعمل هنايا. السلام عليكم. طيب ما تجريناش البيس اليوم. اليوم عندنا الوقت مازال شي. شو هذا لازم ما تجريناش. نمشيو بالعقل في الطريق. اليوم نهار اليوم صحة عندكم. Anyway دوكا direction على بالكم وين نروحوا لباربس وشوشوا، تماك وين نديروا الاجواء تاع العيد. راك شايف؟ او جات راه ولا هذا هو نركبوا، هذا يسموه la roue وردينا تعرفوا، يدينا direct قردونو حمار الدولة هذا العام ركبوا فيه باطل، شايف؟ يدينا direct قردونو قردونو خرجوا لباربس. هاي تبعوا معنا. اول واحد نسلموا عليه ان شاء الله، اول واحد نسلموا عليه تاع العيد. هيا هذا اول، هيا بداو تحسبوا. So رانا لحقنا la gare du Nord وين يتلايم ولا هنايا كي نخرجوا direct نخرجوا في la chapelle باربس وين يتلايموا العربي، نروحوا نغافروا نروحوا نسلموا عليهم نسقسوهم نديروا اجواء العيد. راك شايف منا من هيك من هيك. ايه صار هي طوب الحالة اليوم على بكره، وجو ممتاز وجو رائع فيه الشمس وفيه tout ce qu'il faut باش نديروا الهو. راكم شايفين نجوزو دوكا نجوزو نغافروا على الناس اللي نعرفوهم، اللي ما نعرفوهم نغافروا عليهم كاع. هاي تبعونا. ان شاء الله نقولوا صحة عيدكم. صحة عيدكم خاوتنا، كل عام وانتم بخير. يجيب العام اللي يجي ان كان بخير كاع. لا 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 يا حبيبي تبدا صح عيدكم. مبروك. شاء الله. قولك شعب ثاني. واش نقول لكم اخويا؟ نقول لكم صحة عيدكم، عيدكم مبروك. voilà. هذا ما كان. والاخر وين راح؟ الاخر ما حبش يجي وراه. عمر راح ليك. راح لعند. هذا وين جيت؟ ça va يوتيوبيا. الحمد لله. الحمد لله. هيا سليم. ان شاء الله. حنا من لهنا من وسط الحدث نجبدوا لكم الاجواء كيفاش راهي لهنا. ماشي mais normal راهم يبيعوا. فانت ما حبيتش تبان معنا. طبعا ان شاء الله العام الجاي نديرو. ان شاء الله. راه قول لهم عفسه ثاني l'équipe لهنا، قول لهم عفسه l'équipe تاعنا. oui، السلام عليكم. صح عيدكم. bon مبروك عيدكم. تهلاو في روحكم ان شاء الله. يلا حفظكم. عاودوها صحة عيد. صح عيدك العام والله صرت هذيك الكلمة واحد معلومة مانيش بالك كيما انت ان شاء الله. ما تلاقيناش حنايا، هذا وين تلاقينا. زيدوا نمشوا. ما عرفتوش شكون. انا نمشوا لهنا بالقدر l'équipe، رانا نغافروا على الناس اللي نتلاقاو بهم، نغافروا عليهم باللي يعرفونا باللي ما يعرفوناش. انا نسلم عليهم كاع، نقول لهم صحة عيدكم كاع بالفلوس. خمسة غرام يضرب كاع في الدخان هنا la chapelle البارك. J'aime l'Algérie. اي والله vive. Viva l'Algérie, viva l'Algérie, viva l'Algérie. صحة عيدكم. صحة عيدكم وموت عليكم كاع. سلم اخويا. مين خويا؟ ماجيسون. اخويا انا وهراني خويا. كاع ولاد الحراش حنايا. الحراش يا خويا، انا جيران وصاحبكم ما حبش يجي. يا اخو سلم علينا. صاحبكم خو، صاحبكم هارب، سالوا على ولاد. شوف la chapelle ها بينازا، la chapelle بينازا. كا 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 كا. لا هذا تاعي. مبروك. لا قلت لك سلام على الناس اللي يعرفوا. اكو الدب اكو. يا ودي خلينا بالدب، قلت لك سلام على خوتي الحمراء واسحاق. Viva l'Algérie, viva l'Algérie, 10 milliards de fois, viva l'Algérie. هذا الله العظيم. ما راكم تشوفوا l'équipe، رانا في باربس وشوش هكذا راهي الاجواء لهنا تاع العيد، الناس راهي تنافيكي ولا ال marché ها هما اللور وين كان لا هاي الناس راهي بعيدة راهي تنافيكي لهنا. ندخلوا نزيدو نروحو نتلاقاو بصحابنا ونكملوا. انا ماذا بينا نكملوا هذا الفيديو بكري شوية باش هما يجيكم في النهار تاع اليوم فاهم تحسوا به، ماشي نطلقوا لكم مور النهار تاع اليوم. هيا جوز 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 جوز، اصبر اصبر. واليوم نهار اليوم صحة عيدكم، واليوم نهار اليوم صحة عيدكم، السلام صحة عيدكم، عيدكم كامل خوتي. كل واحد يسال على السلام عليكم خوتي، صحة عيدكم، العقوبة العام الجاي ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. وعرف نفسك، هذا اسامة بكوش. انا اسامة بكوش، صاحب اسامة لايت. وين تسكن؟ في exact طاهر، exact 3 exact 3 exact. ويجي القرية تاع بلادنا بوين نسكن هنايا. القرية ديال بلادنا. تهلاو في روحكم وصحة عيدكم، العقوبة العام الجاي ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. صحة عيدكم. voilà bon دوكا احمد طوبال، voilà طوبال طوبال احمد طوبال. راحت الهضرة معليش تيريفك تيريفك. bon صحة عيدكم و سلم على الحباب اللي يعرفوك. dédicace للثلاثه صحاب جيرانك ولا ما تمشيش عليهم. صح. العام هذا gratuit. هيا راح هيا désolé. الو bon صحة عيدكم الحباب. ليك واش الصراحة دومي موش كتسخانه تقتل ليك 2 دقايق تبدل كاع الحال. البحر واش l'équipe البحر واش تصب بيدرو بيدريتو او لا تهبط هكا يعني خيرات تعبك جينا تخبي هنا ومسلكنا، خبينا هنا ومسلكنا تشمخنا كاع. انا كنا نديرو لكم vlog تشمخنا كاع كاع هاو بدرو مسلك. كنا مريحين tranquille نصوروا، ومن بعد جات واحد الشتاء ضربه واحدة اللي كانوا في انستغرام شافوا كيفاش جات دوكا ضربه واحدة الشتاء طاح تشمخنا كاع. هاي مازالني مشمخ ولا دوك نروحو لكاش بلاصة نمونطو لكم فيها الفيديو ونحطوه هكذا ليك. السيد نختموا مع الفيديو دوكا لهنا. حاب يدير dédicace. السلام عليكم، صحة عيدكم، ودير dédicace ولاد حمد بيرتوتا كاع. صحة عيدكم الأحباب، كل عام وانتم بخير، تعيدوا وزيدوا إن شاء الله. إن شاء الله. خويا dédicace العام الجاي إن شاء الله. ناس جيجل خويا، ناس طاهر، ناس ثلاثة، la cité ما نساوش. اي والله الأحباب. انا حين نطلقوا لكم الفيديو بالطرواجي دوكا باش تشوفوا دوكا نطلقوه بالطرواجي، حيسقى منا اكثر من الاخر، حيسقى منا دي صور. العقوبة ان شاء الله البلاد تريق باش ما نجيو ان شاء الله. ان شاء الله. هاي تهلاو في راكم. باو باو باو.